تدري انك مجرم؟ لا تستغرب، انا راح اقنعك. في كلمه كانت دائما على لسانك، كنت دائما تقول لي انا مستحيل اضر احد، كانت مثل النكته اللي كنت اصدقها واكذب على نفسي فيها. كنت اقول مستحيل اضر احد، وفي الحقيقه كنت مجرم. كنت ارتكب جريمه قتل كل يوم، واول ضحيه كنت انا. فكر معي شوي، كم مره قلت لك خلك معي تكفى، وبنفسك انت كنت تتركني. يا عمي ما عليك مني، كم مرة تركت شخص؟ اقصد كم مرة قتلت شخص؟ ترى مو شرط تحط بصدري سكين اشوفه بعيني المجردة عشان افارق الدنيا. يا شيخ انا ميت من زمان رحمة الله علي. كنت بنفسي اقول لك ضرني جسديا بس لا تضر روحي، لان الم الروح اكثر بكثير من الم الجسد. نفسي اشتكيك لكن للاسف قانون الحب يحمي المجرم.